يوم قبل يوم. هاي حطيت هاي. يا روحي، يا عيني، يا قلبي، شيلتني بالايام الماضي. اشيلك، بدي اشيلك. الله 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 الله، هذا مو مشاعر لحظة، هذا حزن على عمر كامل عاشوا سوا. علاقتهم ما مبنية على أساس فلوس ومصلحة ومظاهر، لا، علاقتهم مبنية على شيء أكبر: موقف، صبر، تضحية، كلمة طيبة، تعب سنين. وهذه الأشياء كل يوم تتكرر عليهم بتفاصيل مختلفة، لذلك تشوف حبهم يكبر لأن صادق. هسه تقول لي يعني معقولة جابوا هذا العمر كله حب؟ أقول لك لا، زعلوا، اختلفوا، صارت بيناتهم مشاكل، بس بالأخير أكو عقل يتغلب على ذني كلهن. وأي حب ينبني على أساس المصلحة ينتهي بانتهاء المصلحة، زين اللي ينبني على أساس الشراكة يستمر مو الآخر نفس، لا، حتى بعد آخر نفس. لذلك البكي اللي نشوفه مو بكي على شخص، البكي على عمر كامل. من عنده نفهم أنه الحب الحقيقي مو اللي يبهرك بالبدايات، الحب الحقيقي هو اللي يستمر حتى بعد النهايات.